Je lis et j'écris. Réponds aux questions suivantes. أجيب عن الأسئلة التالية. Qui a écrit ce texte؟ من كتب هذا النص؟ قلنا شكون اللي كتبو؟ لوتور راه عندنا في التالي ديال النص سعاد باهشار. صافي. سي سعاد صافي باهشار qui a écrit ce texte. هي من كتبت هذا النص. صافي. وديما نحاولوا نديرو دي ريبونس كومبليت اي كوريكت، ما نجيوش نكتبو غير لا ريبونس وصافي، نحاولوا نكتبو اون فراز. سي سعاد باهشار qui a écrit ce texte. De quelle œuvre ce texte est-il tiré؟ يعني من أي مؤلف خدينا هذا النص هذا. راه تما السمية تا واحدة السمية ديالها كاينة ني فلور ني كورون. صافي. لا ورود ولا تيجان. ني فلور ني كورون. لا كورون هو التاج. صافي. غادي نديرو سو تكست ياك est tiré. Ce texte est tiré de غادي نديرو هكا entre ni fleur ni couronne. Ça fait ni fleur ni couronne. Comment appelle-t-on les deux phrases écrites en italique placées en haut du texte? شنو كنسميو داك الكتابه اللي عندنا الفوق من تحت لو تيتر؟ كاين لو باتيم دو شهيره وتحتو ديك الكتابه اون ايطاليك شويه صغيره ومائله، هذيك كنسميوها اون ايطاليك. شنو كنسميوها؟ واش ان تيتر ولا ان شابو ولا ان سو تيتر؟ تيتر عنوان، شابو هو ديك بحال القبعه ديال كتكون من الفوق ديال لو تكست، القبعه ديال النص، ولا ان سو تيتر. سو تيتر هو العنوان الصغير. شنو كنسميوه؟ ان شابو. صافي. De quel type de texte s'agit-il? Entoure la bonne réponse. يعني شنو هي النوعية ديال النص اللي عندنا هنايا؟ غادي ندورو على الجواب الصحيح. واش سي ان تكست انفورماتيف يعني يشتمل على معلومات دي انفورماسيون، ناراتيف حكائي فيه الحكاية، ولا ديسكريبتيف يعني وصفي كيوصف لنا شي حاجة شي شخص ولا شي ليو ولا ان ليو ولا اون بيرسون ولا اون شوز. شنو عندنا هنايا؟ un texte narratif كيعاودنا على لو باتيم دو شهيرة. donc c'est un texte narratif حكائي. donne un autre titre à ce texte يعني عطي واحد العنوان اخر لهاد النص هذا. هما عاطينو لو باتيم دو شهيرة. حنا شنو يمكننا نديرو؟ يمكننا نديرو لا نيسونس دو شهيرة، ولادة شهيرة. تقدر دير لو باتيم بوحدو، تقدر دير غير شهيرة بوحديتها. داكوغ. مهم شي حاجه اللي عندها غولاسيون علاقه يعني قريبه بالنص، ماشي تجيب شي حاجه غير يعني تكون عندها علاقه بلو تكست. داكوغ. شنو نديرو حنا؟ نديرو لا نيسونس دو شهيره ولا لو باتيم بجوجهم صحاحين. صافي. لا نيسونس دو شهيره. نتمنى تقدني البلاصه. لا نيسونس دو شهيره ولا لو باتيم. صافي. لو باتيم هادي بي، ديما نديرو بي عاد تي. صافي. هنا قالك شهيرة ايتي لا بروميير في دو فتحية. واش هاد شهيرة هي البنت الاولى ديال فتحية ولا عندها شي ولاد اخرين؟ عندها نو سي لا تروازيام، عندها جوج بنيتات وحده اخرين. صافي. غنديرو نو سي لا تروازيام في. صافي. سي لا تروازيام في البنت الثالثة. سي لا تروازيام في دو فتحية. صافي. بوركوا المريس اورغانيز-تيل ان غران باتيم؟ يعني علاش المريس نظم واحد الحفله واحد العقيقه كبيره؟ راه عندنا في تما في لو شابو ديال لو تكست عندنا pour soigner son orgueil blessé. d'accord. غنديرو il a organisé ياك المريس il a organisé un grand baptême il a organisé ديما الماجيسكول organisé
un grand baptême pour soigner son orgueil كي داير بلاسي مجروح بحال جات واحد الخيبة الامل كان كينتظر ولد وجاتو بنت صافي بحال تجرح في الكرامة ديالو في الكبرياء ديالو. j'enrichis mon lexique gratifier يعني اغني معجمي. قلنا gratifier هي بحال تما قال لهم sachez mes amis que le Seigneur a gratifié mon foyer يعني بأن الله أنعم علي ولا أنعم على بيتي بالطفلة. هي faire don de quelque chose يعني العطاء ديال شي حاجة صافي. des présents les présents هما les cadeaux الهدايا. une breloque قلنا des petits bijoux qu'on attache à un bracelet ou à une chaîne. داكشي اللي قلت لكم قبيله لي بوندونتيف ديك التعليقات اللي كنعلقوا في شي سلسله ولا كيكون عندنا واحد البراسلي وفيه ديك كتكون فيه بزاف ديال ديال هاد لي بغولوك كتكون خميسه كتكون جيمه كيكون قليب كتكون شتي هادوك هما لي بغولوك. inusité هي كي ني با كورون بحال دابا هنا عندهم هاد الشهيره سي ان نو inusité يعني غير معهود وغير مألوف شي حاجه غير ما متعودينش كنسمعوها ديما. je lis à haute voix نقرأ بصوت مرتفع. au lever du jour l'Emrys s'endormit bercé par ses rêves de grandeur. Fethia, 3 fois mère d'une fille, posa son enfant sur le lit dur pour lui retirer le collier aux 14 pendeloques d'or. Elle fit défiler entre ses doigts les menus bijoux. Des étoiles, des mains fermées et des mains ouvertes, le nom de Dieu calligraphié sur des médailles, un œil de verre bleu, un Louis ancien. Elle répétait doucement le prénom inusité choisi par le père pour s'y habituer. D'accord? Après la lecture, بعد القراءة, je m'évalue, أقوم نفسي. Qu'est-ce que les invités offrent au bébé? شنو هداو المدعوين ولا الضيوف شنو هداو للبيبي للشهيرة شنو جابوا لها لي بغولوك اون نور صافي. باها جابوا له الحواله وجديان ولي كوك ولي جار دو بور هي جابوا لها لي بغولوك اون نور صافي. les invités offrent au bébé des breloques en or صافي هداو لها ديك التعليقات ديال الذهب. que fait la maman le soir avant de se coucher شنو كدير الام في الليل قبل ما تنعس شنو كدير كتحط بنتها فوق لو لي وكتحيد لها ديك الدهيب. la maman ou bien la maman pose son enfant sur le lit pour lui retirer le collier باش تحيد لها ديك القلاده ديالها الذهبيه صافي. à ton avis ou bien pourquoi la maman répétait-elle le prénom de sa petite fille علاش مني حطتها وحيدت لها داك لو كولي بقات كتعاود داك لو برينون دوسمون كتعاودو علاش حيت ما معوداش عليه باش تحفظو باش تولف به صافي حيت جاها شي شويه غريب داك السميه الشهيره عمرها سمعتها. la maman répétait le prénom de sa petite fille pour s'y habituer يعني باش تعود عليه هاد اي ديال لو برينون pour s'y habituer car c'est un prénom inusité لأنه اسم ولا اسم غير مألوف صافي. à ton avis pourquoi est-ce que المريس s'est endormi au lever du jour في نظرك علاش المريس ما نعس حتى صباح الحال عاد نعس لحقاش بيت الليله كامله هو في الحفله ديالو مع الناس ديالو ياك. المريس s'est endormi au lever du jour parce que la fête لحقاش الحفله a duré tard يعني بقات معطله بزاف حتى الصباح et il est resté éveillé avec ses invités وبقى سهران مع الضيوف ديالو ما يمكنش يمشي ينعس ويخلي الضيوف ديالو حتى يمشي هو عاد ينعس. où vit la famille de المريس فين كتعيش العائله ديال المريس en ville ou à la campagne واش في المدينه ولا في الباديه. justifie ta réponse علل جوابك. فين قلنا هنا فين كتعيش العائله ديال المريس في الباديه à la campagne باش عرفنا à la campagne.
لا فامي دو المريس في à la campagne. وهذه هي لا جوستيفيكاسيون، هذا هو التعليل. عندنا تما واحد لا فراز تما في لو تكست فيها دون لو فيلاج. ها هي on offrit à Chouhaïra autant de breloques en or qu'il y avait de familles dans le village. يعني بالعدد ديال العائلات اللي كاينين في الباديه قد العائلات قد لي بغولوك اللي جاوها، يعني كل عائله جبت لها بغولوك ديال الذهب. صافي، هادو هما لي كيستيون ديالنا ديال لو تكست ديالنا لو باتيم دو شهيرة. Bonne chance mes chers élèves et à la prochaine séance.